هاد الكلاب حاشا يسمع اللي راهم في المروك يهضروا يقولوا كابرانات الجزائر. الكابرانات راهم طيحوا امبراطورية، empire. انت بالجنرالات نتاعك، بالطيارات، ست طيارات ما طيحوش، ما بليساوش حتى طيارة بوينغ في السماء ما بليساوهاش. تهضر على سيادك؟ لكم مجاهدين رجال عليك. لو كان بفضلهم تحرر المغرب وتحررت تونس وتحررت 13 دولة في افريقيا في نهار واحد. دوغول عيط لهم la Concorde، la ساحة la place la Concorde، كل واحد عطى له drapeau، قال له روحك دولة مستقلة، باش يجيب الجيوش اللي كانت في هذه الدول كل يخليها هنا في الجزائر باش يحكم. خاطر يقول لو كان نحط الجزائر في كفة وكل الدول اللي كانت تحكم فيها فرنسا في كفة أخرى، كفة الجزائر ترجح، الجزائر أحسن. ولهذا كانوا يسميوها مستعمرات. حنا كانوا يسميونا مع ال métropole. حنا كنا تابعين وزارة الداخلية تاع فرنسا، ماشي وزارة المستعمرات. هذه قيمة بلادكم وبلادنا.